Bonjour, donc toujours Flag Grid View. D'abord, on va comment ajouter un bouton de commande personnalisé à une ligne. Donc, on va l'Edit Item Template. وناخذ comme exemple هو l'ajout ديال واحد البوطون اللي غدير لنا هنا la génération d'un mot de passe automatique. D'accord. دونك هنا غادي نزيدو في هاد الباسورد واحد البوطون يكليكي على ليوتيليزاتور غتجينيري ليه هنايا واحد المود باس اوتوماتيك داكوغ الياتوار. غير هاد الجينيراسيون غتكون كوتي سيرفر ما تكونش كوتي كليو، يعني ما نديروش فيها جافا سكريبت، غنديروها في السيرفر. او كاو بغينا نديروه انيك راه غادي نزيدو ان نمشيو نقلبو من بعد لا جينيراسيون الياتوار ديال الباسورد، غنمشيو نقلبو في لا باز دوني سكيل اكزيست. داكوغ. Alors, donc, on va voir comment gérer l'événement clic, gérer l'événement, واحد البوطون اللي كاينه في edit item template في واحد la ligne في grid view. Donc la première des choses à faire ان خصنا نمشي لهاد الباسورد بطبيعه الحال باش نستعملو نبيرسوناليزي الموديل. جو dois le convertir, donc ما يبقاش عندي bound field convertir تا هو en template pour qu'on puisse le personnaliser. Alors il y a bound field, on va les convertir. Voilà, donc d'abord modifier les modèles. Donc je vais trouver le password, il est quelque part ici. Voilà, le password. Donc هنايا غادي نزيدو واحد البوطون. j'essaie نصغر شويه على حسب لي كاركتير اللي نديرو باغ ديفو. دونك غنمشيو للبواطا اوتي وغادي نقلبو على شي بوطون، مثلا نديرو ايماج بوطون. فوالا. الوغ غادي نمشيو ليماج يو ار ال نختارو واحد ليماج. شوفو دي زيماج كاين ديجا حطيت واحد ليماج ريفريش باغ اكزومبل سيلا. بون نديرو ليها في لا طاي 18 ولا 24. فوالا. داكوغ. دونك مانتنون الكليك على هاد البوطون خاصها تجينيري ليفينمون، تجينيري واحد المود دو باس ici. الوغ اي بوطون كاينه في لا غري تعطينا واحد ليفينمون، ماشي ليفينمون كليك هذا، تعطينا ليفينمون راو كوموند ريلاتيف grid view. Donc comme je termine le modèle, voilà. Donc l'événement qui se produit il recommande. Alors كما سبق قلنا ان هذا recommande il se produit à chaque fois que un contrôle qu'il soit image bouton, link bouton ou hyperlink ou le bouton عادية qui produit l'événement clic في la ligne. Donc quel que soit le nombre de commandes اللي كاينين في la ligne كاملين un seul événement recommande. Donc pour distinguer entre les événements, pour distinguer entre les clics تنستعملو واحد command name. alors غنمشي لي template لانه كنا درنا template، غادي نمشي لهاديك template ديال الباسورد. دونك هاد الكوموند نيم فوالا elle est là. دونك دابا في الكوموند نيم ما نستعملش هادوك كي سون بريديفيني، مثلا كنا استعملنا سيليكت باش نديروه ليفينمون سيليكتد اندكس تشينج، استعملنا ليفينمون الكوموند انسيرت اللي بغيت ندير واحد هذا انسيرت، ديليت الا بغيت جينيري ليفينمون ديليتد اولا ديليتين انسي دو سويت. دونك حنا دابا هادي نديروها مثلا غو باسورد. فوالا. داكوغ. دونك هذا هو لو نوم ديال الكوموند. دونك دابا في الراو ايفنت غندير واحد سويتش بيسكو تيكونوا بزاف لي كوموند، chaque commande avec un commande name différent to lower. وغادي نشوف واش سميتها رو باسورد. باردون بطبيعة الحال هادشي خصنا نديروه في الكيس. فوالا
case ونحيدو هذاك الايكال ديال درنا قبيله. فوالا دونك الا كانت الكوموند نيم غو باسورد à ce moment là غادي نجيري le mot de passe. Alors déjà صيفط واحد البروسيدور pour générer un mot de passe aléatoire. Donc استعملنا واحد la chaîne de base. Donc il y a la chaîne de référence اللي غادي ناخذ منها les caractères qui seront utilisés pour la génération de mot de passe. Donc درت عطيت les caractères spécial arrobas باربعه لي زوكيرونس باش نزيد الفريكونس ديالهم، وعطيت 3 باش augmenter la possibilité d'avoir des caractères spéciaux في هذا والمود في المود باس. والمود باس غيكون فيه سي كاركتير. داكا دونك دابا غادي ندير لابيل. الا كان عندنا هذا غنديكلاري واحد الباس وغادي ندير لابيل لهاديك build code pour générer le code. Alors maintenant ce qu'on doit faire, on doit récupérer le text box qui est là, qui est à côté باش ندير فيه هاد المود دو باس، نحط فيه هاد المود دو باس. دونك غادي نستعمل توجور البارامتر ايفينمونسيال او باش ناخذ الكوموند سورس. دونك قلنا الكوموند سورس il renvoie le contrôle qui a levé l'événement, qui a produit l'événement. Donc le contrôle هو de type web control en général. حنا في لو كا ديالنا هو image bouton. D'accord. Donc image bouton. Le cas général c'est qu'on web control. Donc ممكن نكاستي le cas général web control. D'accord. Alors d'abord فاش نكاستي le web control on peut récupérer le conteneur parent. Naming conteneur. Donc naming conteneur تعطينا le conteneur parent ديال الكونترول. دونك هذا الكونتينر اللي كاين فيه الكونتينر غيكون هو لا لين. داكوغ لا لين كامله. دونك دونك في كاين تيكون الكونترول الا درت ليه الكونتينر بارون ديالو هو هاد لا لين. الوغ في هاد لا لين غادي نقلب على تكست بوكس. حنا غادي نكونوا في المود edit item template. دونك كتكون عندنا هنا البوطون مثلا. فاش غادي نكليكي على البوطون غادي نريكوبيري الكونتينر بارون naming conteneur. داكوغ وفي هاد الكونتينر بارون غادي نقلب على هاد التكست بوكس بلا اي دي ديالو. داكوغ دونك باش نقلب على داك التكست بوكس بلا اي دي غنستعمل بون هادي كامله ها هي لا بلاتي. دونك on a converti هذا الكوموند سورس للويب كنترول. دونك ها هو الكونتينر بارون بنيمين كونتينر. الوغ عاد غادي ندير find control. دونك هاد الميثود il me permet de récupérer واحد الكونترول de trouver واحد الكونترول في الكونتينر à partir de son ID. دونك خاصنا نمشيو نشوفو لاي دي ديال التكست بوكس باردون. نمشيو موديفي الموديل ونشوف نقلبو على اش من موديل عندنا. هذاك هو ديال الباسورد الكولون 12. فين هي الكولون 12؟ هي دونك هذا سميتو تكست بوكس 3. دونك هذا هو لاي دي فايند كنترول. هي تتورني كنترول. داكوغ الوغ غندير فايند كنترول غنعطيها هذاك لاي دي اللي درنا قبيله هو تكست بوكس 3. الوغ بطبيعة الحال باش تكون عندنا حنا الكونترول عندنا راه عارفين التكست بوكس غنديكلاري واحد التكست بوكس وخصني نكاستي هذاك من كونترول التكست بوكس puisque كونترول هو لا كلاس مير ديال التكست بوكس. فوالا دابا جي ريكوبيري هذاك لو تكست بوكس à partir de son ID اللي كاين في نفس لا لين ديال البوطون qui a produit l'événement je commande. Alors d'abord في هذاك التكست بوكس je vais placer tout simplement avec le mot de passe qu'on a généré. Reçoit passe. Et voilà, c'est tout. Ok.
Alors غادي نشوفوا باقي نشوفوا واحد petit problème qu'on va résoudre. Alors نشوفوا le résultat affiché dans le navigateur. Modifier. Donc غندير نكليك على البوطون. remarquez هنايا هي جينيرات المو دو باس. داكوغ. هنا remarquez maintenant عطاتنا كود انفاليد. علاش؟ لان il a causé la validation du formulaire. Normalement هي ما خصهاش تكوزي la validation ديال الفورمulaire، لان غادي نعاود غير نجينيري، ماشي بحال البوطون mettre à jour. Mettre à jour, puisque je vais sauvegarder les données, je dois valider ces données là, les données ديال الفورمulaire. Par contre là-dedans je dois pas valider les données. Alors باش ما تفاليديش ليا الدوني نمشيو للكوزز فاليديشن ونديروها على فورس، لان ديال لي بوطون تكون باغ ديفو على ترو. فوالا دونك نعاود دابا affiché dans le navigateur. دونك دابا غادي نكليكي على موديفي. دونك غادي ندير مثلا واحد الكود بوستال غلط، غنعاود نجينيري. فوالا دونك هي il a pas exigé la validation ديال لي دوني وجينيرات لنا المود باس عادي. دونك لا فاليداسيون خصها تكون حتى ليوتيليزاتور يكليكي على ميتر اجور. فوالا دابا حنا قادينا واحد البوطون وسط الجريد فيو. اوكي الوغ غادي نشوفوا واحد جوج لي زيفينمون نوريكم عليهم. Donc pour contrôler la mise à jour par exemple. Donc on a les événements relatifs à la grille. Donc row updated, row updating. Voilà. Donc غادي ندير واحد par exemple liste ديال object. C'est-à-dire pour vous montrer e.new value. Donc عندنا new value old value وعندنا لي كيس. alors cancel طبيعة الحال puisque هي ing au présent, donc au cours de l'exécution c'est qu'on peut annuler. On peut annuler l'édition de la ligne, d'accord. alors row index تعطيني l'indice ديال la ligne, case تعطيني le nom ديال les colonnes. هاد les noms de colonnes هما la clé d'entrée في هاد les deux collections new value old value. طبيعة الحال old value تكون les valeurs avant modification, les valeurs les contrôles avant modification. New value c'est les valeurs après modification, d'accord. donc ما نكرهش ندير لها to string باش comme ça تعطينا h. voilà donc نديرها في واحد string s point to string. voilà donc هذه row updating. alors كاين عندنا événement واحد اخرى. donc هذا هو la source de l'objet data source qu'on a utilisé pour charger la grille. تا هو عنده الابديتين l'événement updating و updated. voilà donc احنا نستعملوا l'updating. donc هذا l'événement il se produit lors de la mise à jour, l'appel méthode mise à jour ديال l'objet data source. هذا lors ديال l'édition في la ligne ديال la grille. donc فاش نكليكي انا على ميتر اجور اكزيكوتي هذا ليفينمون عاد هذا يعني غاتيكزيكوتي الميزاجور في لا غري. عاد الميزاجور ديال لا غري ديال لا لين اللي كاين في الجريد فيو غيدير لابيل الميثود ميزاجور اللي كاينه في لوبجيكت داتا سورس. alors la même chose vous allez remarquer ان هنا حتى هو البارامتر ايفينمونسيال او عنده هذيك كانسل ديال انيو عنده انبوت بارامتر. داكوغ علاش هو عنده غير انبوت بارامتر؟ لان هذه الميثود ميزاجور اللي كاينه في لوبجيكت داتا سورس تاخذ لي فالور وتدير لابيل الميثود اللي غدير الميزاجور في لا باز دوني في لا سورس دو دوني. داكوغ دونك هو ما عندوش نيو فاليو اولد فاليو لان ما عندوش هذوك، هو ما عنده علاقه بهذوك لي كونترول اللي كاينين في لاغري اللي تيبدل ليوتيليزاتور لا فالور اللي كاينه فيهم باش تعطينا اولد فاليو لي فالور افون موديفيكاسيون اي لي فالور ابري موديفيكاسيون. دونك هذه عندها علاقه غير بلوجيك داتا سورس. لوجيك داتا سورس تاخذ لي دوني تتحطهم في البارامتر وتدير لابيل الميثود. داكوغ دونك سي بوركوا عندنا غير input
وطبيعة الحال هاد لي بارامتر هما ديال هاد لي فالور اللي غادي نريكوبيري هنايا هما لي بارامتر ديال الميثود اللي غدير الميزاجور اللي درناها في دي بي كونتكست. باغ كونطخ ايسي هاد لي فالور اللي غادي ريكوبيري هما لي كولون اللي كاينين في لاغري، لان كاينين دي كولون في لاغري بحال دات دانسكريبسيون هي كاينه في لاغري، ولكن ما غندوزهاش كوم بارامتر الميثود ابديت ديال دي بي كونتكست. الوغ لا رجعنا لدي بي كونتكست، ها هو الميثود اللي غدير الابديت هي هادي ديال ليت انسيرت ابديت. دونك ها هي ما تتاخدش، لاحظوا ما تتاخدش لا دات دانسكريبسيون. دونك هادو هما لي بارامتر اللي غادي يكونوا هنا في input parameters. D'accord. Par contre new value ou old value les valeurs اللي كاينين في لي كولون inclut la date d'inscription. alors غادي ندير واحد لي بوين داري ici في l'exécution باش يبان لكم de quoi je parle. voilà. d'accord. donc غنجي لا لين واحد لا لين مثلا 1 2 3 4 donc quatrième ligne l'indice 3 وغندير modification. alors هذا الكاتريام لين غنبدلو لا فالور كانت 3 3 3 مثلا ديال الكود بوستال غندير فيها 4 4 4. d'accord. alors et je clique sur mettre à jour. alors ها هو new value. alors new value غادي نمشيو نقلبو الكود بوستال غادي نلقاو لا فالور ابري موديفيكاسيون ها هي 4 4 4. alors الا رجعت ل E و جو في انسبكتي ماتنون الاولد فاليو دونك هادو فيها لي كولون كاملين اللي كاينين في لاغري. بطبيعة الحال اللي غادي نمشيو للباز دوني. ها لوبجيكت عاوتاني جي مال كليكي جو كرو ماشي دونك اولد فاليو هي اولد فاليو اللي لا. دونك غنمشي لي فالور وغادي نانسبكتيو غنمشي نقلبو على الكود بوستال. دونك هذا ليمايل الكود بوستال قبل منه. دونك الكود بوستال دابا نورمالمون غادي نلقى فيه لا فالور افون موديفيكاسيون اللي هي كانت 3 3 3 0. اوكي. دونك نيو فاليو تيكونوا فيه لي فالور جداد و اولد فاليو لي فالور قبل ما يبدل ليوتيليزاتور. بطبيعة الحال هذيك رو اندكس راه فيها لانديس ديال لا لين اللي قلنا هو 3. اوكي. الوغ دابا غادي هيا ليفينمون راو ابديتين ديال الجريد فيو هي الاولى. عاد هاد الميثود غدير لابيل ليفينمون الثانيه ديال الميزاجور في لوبجي داتا سورس اللي غادي يدير لابيل الميثود ابديت كانديدا اللي كاينه في دي بي كونتكست. دونك دابا هذيك الميثود هادو هما لي بارامتر اللي تتاخذ الانبوت بارامتر. دونك فوالا. دونك دابا هادي ما غاديش نلقاو فيها ما غاديش نلقاو فيها الاولد والنيو لان غادي تلقاو فيها لي فالور كون فا باسي البارامتر. دونك نلقاو فيها غير لا فالور جديده ديال الكود بوستال اللي هي 4 4 4 0. بي فوالا. داكوغ. ونكملو ليكزيكسيون. دونك هادشي اللي قلنا بالنسبه للميثود ديال ابديتين صالح بالنسبه للديليتد اي لي زوتر دو ميم. فوالا. ميرسي.